قوة. تخيل لو بيدك تحلم باللي انت تبيه، بس كل ما عليك تحدد نوع الحلم، اكشن، دراما، romance، كوميدي، وتحدد من تبي بالحلم. تبي سعود اخوك، رفيجك، خالتك فردوس، تبي تحسن نسل، تجيب من برا العائلة، زينب العسكري، اليسا مبيريج، كيفك. وتحدد وين مكان الحلم، تبي بالسطح، بالحوش، بالريف الفرنسي، بسوق اليمعة، كيفك وين ما تبي وبس، وتنام وتستمتع بالحلم. انا اظن نص احلام الحريم نبي مهند تركي وفلوس ومضاعد فان كليف، ونص احلام الريايل نبي six pack واربع حريم ولاند كروزر الجديد وشعر وقذله. يعني كل احلام معنوية مع مادية، ما راح تحصل احد يبي يحلم يصير اينشتاين ولا غاندي ولا يفوز بجائزة نوبل. لا يبا، لا نوبل مين؟ انت بس عطني الاربع حريم وانا اسوي لك احلى نوبل بالفرن مع بطاط. يلا يلا.